فوز واحد بس يفصل مصر عن الصعود رسمي لكأس العالم، من غير أي بقى ملحق ولا من غير أي حاجة خالص. 7 ماتشات، 6 فوز، تعادل واحد بس، ومفيش ولا هزيمة. عجبنا الأداء مش عجبنا الأداء، على الورق وبالحسابات مصر ماشية صح جدا. امبارح وبعد فوز مصر 2-0 على اثيوبيا، بأداء زي ما الناس شايفة ان هو ممكن يكون متواضع، بس ده بيخلينا نقرب بنسبة 90% من ان احنا نصعد لكأس العالم. ماتش واحد بس قدام بوركينا اللي هو الماتش اللي جاي، تكسبه انت خلاص خلصت كل حاجة. امبارح ماتش كان منتخب مصر على استاد القاهرة. منتخب لعب بأداء كويس جدا، بس للأسف كان في كمية فرص اهدرت بشكل رهيب. كان في ممكن تعقيبات على التشكيل، ان انت ليه قاعد مصطفى محمد وبتلعب اسامه فيصل، ليه بتلعب زيزو وتريزيجيه وصلاح ومرموش. كل ده بيتظبط، لكن لازم كلنا دلوقتي واقفين ورا منتخب مصر عشان خاطر ناقص لك ماتش واحد بس ان شاء الله تقدر تكسبه. يكون في تظبيط في التشكيله، يكون في تعديلات بسيطه جدا ان شاء الله، بكل بساطه ان احنا هنقدر نحققه. فملخص يا جدعان، مش عايزين ان احنا نقعد دلوقتي نقطع في فروة المدير الفني، نقعد بقى نتكلم لا وما ينفعش ومش ينفع. قدامنا فرصة ان شاء الله يكون في تعديلات. امبارح الاداء كان كويس، من خط الدفاع يعتبر ما اختبرش بنسبة كبيرة جدا. خط الوسط والهجوم عملوا اداء كويس، ما كانش فيه يعني فينش كويس جدا في الهجوم، سواء من اسامه فيصل او تريزيجيه. عدم توفيق. فلسه احنا عندنا احسن من كده بكتير جدا. ان شاء الله نكسب الماتش الجاي ونصعد لكاس العالم.